البنات، جينا نكملوا لكم اخوتي. مهم كيقول لك ان الله مسامح كريم، ربي وكيسمح لنا، حنا علاش ما نسمحوش؟ عادي الخوت. وانا غلطت في واحد الحوايج حيت كما كنقول باقا صغيرة والعقل طايش، كيقولوها الناس ووالدينا كيقولوا العقل طايش، حنا مازالين صغار ما عارفينش الحياة الزوجية وشحال من حاجه، ولكن اللسان ما فيه عظم. انا غلطت ملي طلعت اللايفات وطلعت بينا ودوك الفيديوهات القدام وهذه، وبقى فيه الحال بانني هنتو في الشرف ديالو وهنتو في الكرامة ديالو، بقى فيه الحال. ولكن انما المسامح كريم. حنا ما عندنا واحد الخطا درناه، ما كانش عندنا كاع نشاركوا الخصوصيات ديالنا ونشاركوا الاسرار ديال البيوت ديالنا مع الناس في السوشيال ميديا، حيت الناس غير كيتفرجوا كيبغيو يتشفاو، فهمتوني؟ ما كاينش اللي غادي يقول الصح، كاين اللي كيقول لك انت تفارقي معاه، هو كيقول كيدوزوا لعنده كيقولوا تفارق معاها، فهمتوني ولاد علي. ولكن حنا المسامح كريم مع الله سبحانه وتعالى، حنا كنديروا بحسب العشرة وعلى حسب الطعام وحسب الوليدات. دابا انا حامله فوقيته الفترات ديالي ديال الحماله، انا le stress اللي فيا البنات بزاف، ولسان ما فيه عظم. انا غلطت، ما كانش عليا انا مراة ونقول على راجلي بحال دوك الطريقات وداك الشيء حشومه، فهمتوني؟ حيت تيبقى راجلي بات ولادي، يعني واخا يكون اللي كان يضربني يقتلني يدير اي حاجة كيبقى راجلي بات ولادي. يعني ما خصنيش نشارك مع الناس في السوشيال ميديا الخصوصيات ديالنا، réseaux sociaux ديالنا حنايا، فهمتوني الخوت؟ هذه حشومه، فهمتوني؟ طايحة. يعني الا كانت شي حاجة بيني وبين راجل نفكوها حبيا انا وهو في الدار. وبزاف ديال الناس كيقولوا لك حكا راه افلام، حكا راه كتكذبوا، حكا راه كتجيبوا ال buzz، حكا. وما كايناش اخوتي شي مرة كتجيب ال buzz هي وراجلها باش بالطلاق. حنا وصلنا للطلاق، وصلنا للمحكمه، وصلنا شحال من حوايج خايبه، ولكن الحمد لله الخوت ناس كبار رجعوا لنا عقلنا انا وراجلي، الناس كبار والناس هذا والدينا. وشنو درنا بحسب شنو؟ جاينا ولد وجايانا بنت، يعني خاصنا نديروا بحساب الوليدات والبنيتات ديالنا. هادشي اللي كاين. وحنا كنعتذروا من المتابعين والمتابعات وشحال من واحد وشحال من وحده. والله الخوت قسما بالله العلي العظيم غلطت، ما كانش عليا نقول شحال من حاجة وشحال من حاجة وشحال من هادي، ولكن راه راجلي بانني جيت نوصل لكم الخوت. حنا كنتخاصموا كنتغيروا، كتوصل بينا لواحد المرحلة صافي ناس حوايجهم ماشي بحالاتي. ولكن اخوتي علاش اي مراة كتخاصم هي وراجلها؟ راه ما كاينش المصارنو في الكرش كيتغيروا، فهمتوني؟ كما كيقول المثل انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد. والله يا ربي تسمح لي من دوك الفيديوهات، كنطلب من سيدي ربي مولاي، حيت انا خوتي بغيت نقول لكم واحد الحاجة، ما عارفاش انا في المصير ديالي بين الحياة والموت. هذه المرة السادسة باش حامله وعندي العملية، ما عارفاش انا يمكن هاد السيد ولد الناس ظلمته بزاف، وكنعتذر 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 من الجالية المغربية وخوتي المغاربة تاج فوق الراس، تحياتي لهم احتراماتي والله تاج فوق الراس، وكنحترم المغرب، تحياتي لكم الخوت. ولكن راجلي كنعتذر منه بزاف حيت غلطت في حقه، وفهمتي في حق، فهمتي داك الكلام اللي قلته فاحش، يعني كلام ما كيتقالش وداك الشيء. وانا راجلي تاج فوق الراس، ولكن اخوتي انا معصبة ومريضه وداخله في واحد الاكتئاب وواحد الحاجة compression خايبة، فهمتوني؟ مع الحماله وخايفة من هاد الولاد اكثر، حيت راه خمسة الوليدات راه دازت عليا، راه خمسة، وهاد الخطرة راه انا راه الموت ولا ولدي ولا بنتي، يعني واحد فينا غادي يعيش. عندي العملية الخوت، العملية الكبيرة، فهمتوا الخوت؟ راه لا اله الا الله، راه فاش كنفكر انا راه لا اله الا الله. راه خوتي لهذا كنطلب منكم الاعتذار، فهمتوني خوتي؟ الخوت اللي خارج الوطن داخل الوطن، وكنتمنى من هاد ولد الناس يسامحني. تحياتي لكم الخوت، كنتمنى مسامح كريم. وفهمتي خوتي اللسان ما فيه عظم، هو ما يديش عليا، دايرني بحال بنته، فهمتي؟ كنبقى بحال بنته يتيمة وهذه، فهمتوني؟ انا كنغلط حيت باقا دري صغيرة، يلا الخوت عندي 24 عام في عمري، داخله فيها العقل طايش باقا برهوشه. وبغيت نقول لكاع الخوت المتابعين اللي تتابعونا، خوكم ميني بلوك، ميني بلوك، وتحياتي لكم صغير كبير داخل الوطن خارج الوطن، تحياتي مروكو الحرار المغاربة، احتراماتي للوالدين والله يسمح لنا من الوالدين اللي ميت لي شي حد الله يرحمه ليه ويوسع له. تمشوا للسؤال، مرتي باقا صغير عقلها صغير، غلطات في واحد الفيديوهات اللي ما خاصهمش شي هضره شي تقال، سكرينا وشي وحدين سجلوه كذا ولا حاو ديك الفيديو داروا بوم بلا كذا كذا بلا مسكينه الساعة ولا انا القلب مشيني خاص يكون سماح، انا راه ربي تيسمح، علاش ما غنسمحش لمرتي؟ راه غنسمح لها، غلطاش هي تتعتذر، وراه ما كاينش اللي ما تيغلطش في هذه الحياة والحمد لله. المهم بغيناكم تفهمونا، بغينا هذا الفيديو يوصل، الفيديو يوصل عافاكم. بغينا الفيديو يوصل بهاد الاعتذار المغاربة كاملين داخل الوطن خارج الوطن اخوتي، ولا لا يضيق على شي ديك الفيديوهات اللي تيهضروا عليهم على حساب اللي هضرات عليهم مرتي تتعتذر لهم من الراجل، ما عنديش مشكل، انا راه مسامح مرتي. علاش؟ عقلها باقا صغير، ماشي شي واحد اللي بعقلها كبيرة شرب عقلها تتقولها من القلب. قالت هي معصبة خسرات بشي هضورات اللي ما يتقالوش، ولكن كانت ماشي في حاله عادي، حاله الهستيريا، فهمتوني؟ المهم هي دابا تتعتذر لكم. وتتعتذر مني قدامكم اخوتي المغاربة المتابعين، خوكم ميني بلوك ومرتو اللي كانوا متابعينهم. دزنا من ظروف ومشاكل بزاف، وصلنا دابا للطلاق، وصلنا للمحكمات، وبيناتنا الله اللي عالم علينا. واخا تشوفونا بقينا شركنا في فيديوهات 15 يوم ولا ما عرفتش 20 يوم وبزاف د الحوايج لايفات، ولكن راه المشاكل كثروا علينا اخوتي. الضغوطات. قال لينا قلت لك الضغوطات. فيديوهات كثروا عليا هكا. ال privé والخاص وشحال من وما غنديش على ديك الفيديوهات، انا ما غنديش، كل واحد يعرف راسو شي يسوى، فهمتوني اخوتي؟ انا ما غنديش على هضره الفيديو اللي تهضروا عليهم الناس اللي غلطات والغلطات، ما كاينش اللي ما تيغلطش، والحمد لله صدق الله العظيم. كيسمح وتا حنا نسمحوا. واحتراماتي. واحتراماتي للجميع. عادي، ما غنديش. اسمح لي. انا راجلي. تنتسامح مع مرتي قدامكم، تتسامح معايا وتعتذر لكم قدامي، واحتراماتي احتراماتي لكم. للجميع وتحياتي وتحياتي لكم لكم. اخوتي، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. ومرحبا بكم. مرحبا بكم تشكروا عليكم أخوتي. وشكرا لكم. شكرا بغينا لكم. الفيديو يوصل اخوتي، الله يسهل عليكم. كنعتذروا منكم. سمحوا.